أن المفاوضات في مراحل متقدمة جدا على أساس أن قنوات الكاس تنقل مباريات المونديال. بالنسبة لي أنا شخصيا، طبعا حسب الاتفاق ما بين الأخوان في إدارة قناة الكاس وإدارة بين سبورتس، القنوات المنقولة على الكاس أنا ما أعلق فيها في بي إن سبورتس، مثل دوري أبطال آسيا، كاس الخليج، كاس آسيا. هذه البطولات أنا أكون معلق، مثل ما حصل مثلا في كاس العرب الأخيرة، أكون معلق مع قنوات الكاس. فلو استمرت الحقوق مثل ما هي حصرية على بي إن سبورتس، إن شاء الله راح أكون ضمن المعلقين اللي موجودين في قنوات بي إن سبورتس. وإذا قنوات الكاس حصلت على حقوق النقل، فأنا راح أكون معلق إن شاء الله في قنوات الكاس. طبعا قنوات الكاس راح تبث المباريات بشكل مشفر، يعني باشتراك، لكن هو نفس الاشتراك اللي موجود حاليا في بي إن سبورتس. كل الناس اللي تشترك في بي إن سبورتس راح تلاقي مكان أو تنزل تلاقي خانة موجودة فيها قنوات الكاس. يعني أنت مش مطالب أنك تشترك اشتراك جديد في المونديال، وبالتالي راح يكون عندك خيارين: اما متابعه المباريات بصوت معلقين وتحليل قنوات بي ان سبورتس، او متابعتها عبر قنوات الكاس من دون اي اشتراك اضافي. قنوات الكاس موجوده المشفره اللي كانت تنقل دوري ابطال اسيا، موجوده في نفس الباقه الخاصه بقنوات بي ان سبورتس وعلى نفس الريسيفر. ما راح يكون في ريسيفر جديد او اشتراك جديد. لكن معلقين بي ان سبورتس ومعلقين الكاس راح يكونوا مختلفين خلال البطولة. تحياتي لكم.